صحابي عاملين ايه؟ النهارده هنتعلم صوت الحيوانات. صوت الحيوان ده ايه يا صوفي؟ حمار. ازاي؟ ده صوت الديك. ده صوت المونكي. صوت ايه ده يا صوفي؟ ده صوت البوبي. هو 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 هو. أيوة. ها؟ صوت ايه ده يا صوفي؟ صوت القطة. صوت ايه ده يا صوفي؟ صوت الفيل. صوت التايجر. wrong.